السلام عليكم ومرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد على القناة ديالي. اليوم غادي نهضر معاكم على واحد الموضوع اللي كيشغل بال بزاف ديال الناس، وهو كيف تربح $100 في أسبوع واحد فقط من أمازون بدون رأس مال. بزاف ديال الناس كيسولوا واش ممكن فعلا نربح من أمازون بلا ما نكون عندي فلوس نستثمر ولا رأس مال كبير، والجواب هو نعم ممكن، وبطرق قانونية ومجانية. خليوني نوضح لكم الفكرة من الأول. أمازون ماشي غير منصة كتبيع فيها منتجات، راهو عندها بزاف ديال الطرق اللي تقدر تربح بيها سواء كنت مبتدئ أو عندك تجربة. ومن بين أشهر الطرق اللي غادي نهضر عليها اليوم عندنا التسويق بالعمولة عبر أمازون أسوشيتس، عندنا كيندل للنشر الذاتي، وكاين كذلك فكرة drop servicing أو استخدام المحتوى اللي كيخليك تجيب دخل بلا ما تخزن ولا تشري منتجات. أول حاجة غادي نبداو بها هي التسويق بالعمولة. أمازون أسوشيتس هو برنامج مجاني تماما كتسجل فيه وكيعطيوك روابط خاصة بالمنتجات، وأي شخص كيشري عبر هذا الرابط ديالك كتاخد عمولة. العمولة ماشي كبيرة بزاف، ولكن إلا عرفتي تختار المنتجات المطلوبة وتروج ليها مزيان تقدر بسهولة توصل ل $100 في الأسبوع. مثلا كتقدر تختار منتجات ديال الإلكترونيات الصغرى بحال سماعات أو إكسسوارات الهواتف، حيث الناس ديما كيشريوهم. تاني حاجة غادي نهضر عليها هي كيندل دايركت بابليشينج. هذه فرصة ذهبية لأي واحد عنده القدرة يكتب أو حتى يجمع معلومات ويحولها لكتاب بسيط. أمازون كتعطيك الإمكانية تنشر كتابك إلكترونيا بلا فلوس، ومن بعده أي واحد كيشري الكتاب ديالك كتربح نسبة من الثمن. وهنا السر أنك تختار موضوع عليه طلب كبير بحال التنمية الذاتية، الطبخ، أو قصص قصيرة. حتى إلا ما كتبتش بيدك تقدر تستعمل خدمات بسيطة ورخيصة أو أدوات ذكاء اصطناعي تساعدك تجمع كتاب وتطلقه. أما الطريقة الثالثة اللي بزاف ما عارفينهاش هي drop servicing مع منتجات أمازون. كيفاش؟ بكل بساطة كتقدر تستغل المراجعات والفيديوهات ديال المنتجات وتدير محتوى قصير على يوتيوب ولا تيك توك ولا حتى انستغرام. الناس كيشفوا الفيديو ديالك كيعجبهم المنتج، كتخلي الرابط ديالك في الوصف أو ال bio، وأي عملية شراء كتربحي منها. هذه الاستراتيجية ناجحة حيث كتعتمد على المحتوى بدل الفلوس. طبعا غادي تسولوني كيفاش نوصل فعلا ل $100 في الأسبوع الأول. الجواب هو أنك خاصك تركز وتخدم بذكاء. مثلا فالتسويق بالعمولي ماشي تمشي تحط الرابط غير في أي بلاصة، خاصك تختار مجموعات فايسبوك فيها اهتمام بالمنتجات، أو تجاوب على أسئلة في كورة وتدير الرابط ديالك بشكل ذكي. كذلك تقدر تصنع مقالات قصيرة في مدونة مجانية وتخلي فيها روابط أمازون. بالنسبة لكندل إلا بغيتي تربح بسرعة خاصك تدير كتاب صغير ولكن قيم، وتستغل الكلمات المفتاحية فالعنوان والوصف ديالو باش يبان للناس اللي كيقلبوا. راه كاين ناس بداو بكتب بسيطة وداروا مبيعات مهمة من أول أسبوع. وهنا غادي نشارك معاكم واحد السر الصغير باش توصل ل $100 بسرعة. خاصك تركز على حاجة واحدة ماشي تشتت راسك. يعني إلا اخترتي تسويق بالعمولة خاصك تدير محتوى وتروج ليه بقوة. إلا اخترتي كيندل خاصك تحط كتاب واحد أو جوج ولكن تروج ليهم بزاف. أما إلا حاولتي تدير كل شيء مرة واحدة غادي يضيع منك الوقت. وخليوني نقول لكم واحد الحاجة مهمة، الربح من أمازون بلا رأس مال ماشي حلم مستحيل، ولكن خاصك الصبر والاستمرارية. النهار الأول والثاني ممكن ما تشوفش نتائج كبيرة، ولكن ملي تبدأ توصلك المبيعات الأولى غادي تحس بالحماس وتعرف أن الطريق صحيح. في الأخير الهدف ديال الفيديو هذا هو أنك تعرف أن أمازون كتعطي فرص مجانية، تقدر تبدأ اليوم وتحقق أول $100 ديالك في 7 أيام بلا ما تخرج من دارك وبلا ما تستثمر ولا سنتيم. غير خاصك تخدم وتطبق اللي قلت ليك. كان هذا الشرح ديالي حول كيف تربح $100 في أسبوع واحد فقط من أمازون بدون رأس مال. نتمنى تكونوا استفدتوا، وخليوا لي تعليقاتكم على شنو بغيتم نهضر عليه في الفيديوهات الجاية. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد. شكرا لكم، وموعدنا في فيديو آخر إن شاء الله.